أطباء بريطانيون طبعا صرحوا أيضا على السوشيال ميديا، تقول هذه الدراسة تقول الشخير قد يتسبب بمشاكل في الأسنان. أكيد راح تقولون شلون يعني الشخير، وشنو علاقة الشخير بصحة الأسنان؟ اليوم أثناء الشخير راح يبقى الفم مفتوح، هذا راح يسبب الجفاف، جفاف الفم بسبب قلة اللعاب. فأكيد أغلب الأشخاص اللي يشخرون بالليل، اللي عندهم شخير بالليل أثناء نومهم، دائما يعانون من تسوس بالأسنان اللي هو بسبب فتحة الفم لوقت كلش طويل، ممكن أنه يسبب لك قلة لعاب بالفم، بالتالي راح تنصاب إلى الجفاف.